السلام عليكم اخوتي، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي راه عندي الصوت شوية ناقص. شوفي دابا سعاد ها هي خارجه وها هي دايرة ولادها في الطوموبيل ومعاها ها الكبير وها الصغير حداه والبنت الاخرى حداها. ودابا خارجه تاني تتعطي، خارجه تاني تتعاير وتسب، والدراري تيسمعوا. اش من تربيه هذا؟ اش من اخلاق؟ اش تتعطيهم دابا هادي ام؟ اش تتعطي لولادها؟ وفين من تضرب؟ تضرب في باهم. وكيفاش هما غادي يكبروا هاد الدراري؟ اش هاد الجهل؟ اش هاد قلة الحياء وقلة الاخلاق؟ وبركة عنا على بنت اسمها خوتي. الدور ديالهم رجليهم واختهم قاصر. يلاه دابا بيني وبينكم كون ما كايناش هاد الام ديالها في الوجود كنت ايوا تا ما تكونيش في الوجود، يعني سمحوا لي، تا ما تكونيش الام في الوجود، هذا شكل اخر. راه كاين شكل اخر، انت راه كاينه وراه لاباس عليك وراه عندك الديور وراه عندك الفلوس محطوطة وراه عندك طوموبيلات وراه عندك المشاريع اللي راه تديري في المشاريع. وشنو بغيتي انت؟ علاش لاصقه في مرات الاب؟ علاش لاصقه في، علاش عطية بنات؟ انت كاينه وعطية بناتك، عرفتي بنتك قصير محتاجاك، وبنتك قصير تسمحي ليها تخرج تحير مرات الاب وتخرج تحير باها تقول لي هي الكلب وتعير وتخرج بداك الفيديو هذاك. اش من اخلاق؟ اش تعطينا انت ولا ولادك؟ اش هاد الشيء؟ اش هاد السيبه؟ انت فين غادا فيه؟ انت فين زايدة فيه؟ شكون اللي عارض جبدنا هاد المواضيع ديال زينة المحارم والحالة والدنيا والسخط والعالم تيتهز وتيتحط؟ دا كلشي جاب خبارك، لا من مصر ولا من تونس ولا من حتى من العراق تيعيطوا هذاك الساعة، يدخلوا في القنوات وعاد في برا وعاد. واش تراعي شوي ولا لا؟ واش انت عندك شي اهل؟ واش انت عندك شي اهل؟ دابا هاد الدراري تيسمعوا هاد المعيور ديالها. ها انتم اخوتي سمعوا هاد السيدة اش تعطينا. ميته فين تمشي هاد البنت؟ منين تجي ليها وتجمع لها حوايجها فين تمشي؟ وراه انت كاينه، بالله عليك باقا كاينه، لاش تتسبقي الاحداث؟ التعاليق الا كنت ما كايناش انا في الوجود ميته، فين غتمشي هاد البنت؟ فين وهي كتدمر فيها نفسيا، جمع لها حوايجها، راميه لها هذوك البيت النعاس ديالها قالت لها ترمي لها. سمحوا لي، هي ما بغاتوش وقالت لها تخرج كل شيء وهي ما عندها ما دير بها ونحتتها. يا سعاد نعلي الشيطان، راه قالت لك هي بنتك خرجت بفيديو قالت لي ما نرجعش، وخرجت وعايرت هي الاولى اللي سبقت المعيور، وهي اللي عايرت مرات الاب ديالها. ما حقش عليها تعاير مرات الاب ديالها، ما عندهاش الحق. واش تتعرفي انت الاخلاق؟ واش تتعرفي القانون؟ واش تتعرفي الحق ولا ماشي حق؟ باي سبب تعايرها؟ هذيك السيدة بعيدة عليكم، انا ما تنجيش من لبنى، ولكن الحق الحق. حتى لبنى عندها عيوب كثيرة. واش نتوما حماقيتو؟ وقالت لي تهنات من الكلبة وكتعطيها جميع النعوت والبنت قاصر. دابا اش غنقول لكم؟ واش شي واحد كيديها في شي واحد قاصر ولا كنديوها في الكبير اللي عنده 50 عام؟ قولوا لي. سمحي لي، عندها 43. ولادي الصغار هما كيسمعوا هذا الشيء هذا مساكن. مساكن انت تتخافي عليهم، انت ام تتخافي على ولادك مساكن. ما كاينش مساكن، انت هي اللي تتجيبي لهم العار، انت هي اللي تتجيبي لهم المشاكل. ها هو الدري غادي للمدرسة، اش حافظ؟ اش دخلتي ليه لدماغو؟ دابا دخلتي ليه لدماغو غير المشاكل. هاد المشاكل ديالك انت، ديال adulte، ديال انك كبيرة بعقلك. هاد المشاكل ديال ماني 50 عام كيف تتقولي انت، ماشي ديال الدراري باقيين صغار عندهم 10 سنين 11 عام. راه ممنوع هادشي والله. كون كنتي في شي دولة كون حيدوهم ليك، ولكن عندك الزهر كاينه في المغرب. تتشاركي مشاكلك ديال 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 الكبار، تتشاركيهم للدراري. دابا هو غادي للمدرسة، واخا غتقول لي ما عندوش ال portable، ما يعرفش، صحابو غادي يقولوا ليه، ولاد الزنقة اللي تيلعب غادي يقولوا وانت فين زايدة فيه. حتى انا ما كنعاودش ليهم كاع المشاكل. واش قالت لك ما تتعاودش ليهم؟ لا تنحرشك ولدي على باك عمرني. ويلي قالت لي ما تنعاودش لكم على المشاكل. عاودت لها دابا تتهضر على مرات الاب وتتعير وتسب وتتعير عيرات باهم، وداك النهار حداها تاني تعير وتسب، وقالت لي مش نعاود لكم على المشاكل. هذا راه مريضه، هذه راه خصك تشربي الدواء. قلت لك باك داير فاعل صانع تارك ولادي مع شي le geste خايب، ما عمرني ياك. ادم. ويلي ويلي. ما عمرني حرجتك اولدي على باباك. ويلي اش هادشي. عمرني ما قلت لك عليه شي حاجة. راه اختي راه حنا تزوجنا طلقنا وما درناش لوليداتنا هادشي. نقراو عاد نمشي. شهادة حق عند ادم. oui شهادة حق عند الدراري الصغار. كنقول لكم ديروا قراو عاد سيروا. فين هاد القراية؟ واخا يجيب كنقول لكم امين قراو ديال السوايع عاد سير. Booking.com propose une multitude. خوتي راه هادشي راه خطير، هادشي اللي تدير فيه هاد السيدة راه تتشارك مشاكلها الكبار، تتشاركهم مع الصغار وما عندهاش فرق، الكبير هو الصغير والصغير هو الكبير، وداكشي ديال قلة الحياء. وشوف البنت اللي تتعاود لك قالت لك قاصر، واش تنقولوا تكفي القدرة على فمها تخرج البنت لامها. اش بغيتي؟ بغيتها كي غير تخرج. شوفي انتي واش تديري، بنتك عاد ما غاش تخرج اكثر منك، وراه كاين سوابق مع اختك ومع راه كاين سوابق مع اختك. كنشرط ما كنشرط حتى شي حاجة وما كنتحاسبش معاه في اي حاجة، واخا حنا بيناتنا حنا مطلقينش، ما عندكمش بيناتنا المشاكل بيناتنا، ولكن انا ما نحرمهمش من باهم حيت الولاد صغار وخصهم باهم. ولكن قلتي البارح خرجتي قلتي لي لا تعرضتي لهم، بيني وبينك نطيحوا بالمطايحه بالفيديو ديال البارح، وهي دابا تاني خارجه شنو واش تتقول. راه اختي هادشي راه بزاف، لا كان على الفلوس الله ينعلبو الفلوس، لا كان هادشي تيجيب الفلوس الله ينعلبوه. شوفي الله يستر، تاكل في اللحم ولادها وفي السمعة اللحم ديال ولادها. هذه السمعة، راه السمعة اذا ملي تتحيدي السمعة والشرف والاخلاق اش تيبقى؟ اش فرق بينك وبين الحيوان؟ سمحوا لي اخوتي راه عندي الفيديو، عندي التليفون ديالي خاسر. يصلوا معاه الرحم، اما انا اللي كنقابلهم راه ماشي هو اللي كيقابلهم. النفقة انا اللي كنفق عليهم، انا اللي كنصرف عليهم، انا اللي مقابلاهم. راه تقريبا 4 سنين هما معايا، ما حتى واحد ما كيعطيهم شي حاجة. انا وفي الاخير نجي ما سمحوا لي اخوتي، هاد السيدة تتهضر على النفقة، هي ما حقا ينفق عليهم رباهم من فمو وجمعت الفلوس بينا حنا، ودابا مازال باغا. ودابا انت تتعاودي واحد بواحد. بدات بيوسف ما جمعتش بالفلوس بكم، هي اللي على راجلها، هي اللي كانت هزه هذيك الساعة منين تي شديتيهم لحتيهم جابتهم هي وحاستهم. فاش دوز شهر العسل دوزاتهم معاهم في الدار وحضناتهم، واللي خلصت بنتك خلصت عليها تقريبا ملي كانت عندها عام وشي حاجة، وهي تتخلص على المدرسة وعاد تعطيها 14,000 ريال الشهر. هادشي دا تنسى. وملي كان هو تشد شكون المصروف القفه كل جمعه هي وبنتك راه كانوا عايشين معاها هذوك الساعة باقيين قاصرات، وعاد ملي كبروا وكانت مع يسرا كانت تساعد معاها، ما تضرب مع دا الحسبة تجيبها اللي بغات تجيب، ولكن هادشي كله تنسى. وشكون اللي دار اللي تاجر بهم، اللي داك الموضوع ديال بنتك يسرا اللي خرجتي ديال بانها باها راه مغتصبها وعطيتها للقنوات كلهم تاجروا بها وتاجرتي بها انت. لبنى ما تاجرتش بها، تاجرتي بها انتيا وعطيتيهم للقنوات، كاع القنوات كلهم داروا بهم بخ. اللي ما دار دار فيلا، اللي كانت عنده طوموبيله دار ما عرفت شنو، كلهم دخلوا العاقه على ظهرها. وفي الاخر هذاك هو الجزاء ديالها، ديال اليسرى تخرج وتقول لها، ومني بغات هذيك الطوموبيل عطاتها 8 المليون خداتها معاها خرده. وانا ما تنجيش والله ما تنجي من لبنى، لبنى حتى هي عندها يخ منا، حتى هي غادي يجيو مواضيعها. دابا كتكمل فاطمة الزهراء، هي كما كتشوفوا كتجمع لها حوايجها وكتنعتها بجميع النوع، كاينه تمشي عتولي عاوتاني الدراري من بعد. واش انا هاد الولاد نطلقهم يمشيو عند مرت باهم؟ ولكن اش بغيتو؟ واش بغيتها هي تطلق منه باش هو يشد ولادو؟ راه هي دير خصك تعرفي يا بنتي، منين الان الراجل تيطلق المراة انت باقا ما مطلقاش باش تطلبي النفقة ولا شي حاجة، اللي بغيتي تشديهم، بغيتي تعطيهم ليه هو تعطيهم، هذاك الشيء بيناتكم، ولكن ما تكرفسوش الدراري، ما ديروهمش موضوع ديالكم. شوفي دابا جالسة بهم دايرة فيديو، وشو اللي تيتاجر دابا شكون؟ وبنتي ملي تطلقي راه القانون تيدير لك على حسب شنو تيتوشي هو، شحال تيتخلص. ولاش خدام ولا ما خدامش، ولا عنده المدخول ولا ما عندوش، على حساب القانون. القضاء هو اللي تيدير هذاك الشيء، ومن هذا الشيء كله هو اللي تيفرض واش يجلسوا عندك ولا يجلسوا عنده. الا كان عنده باش انت تخرجي وتبداي واش مرت باهم مسؤول عليهم، مرت باهم خير منا، وراه زيدون حتى هي دايرة خير منا، جلساهم في دارها. راه تتشوفي نتوما عندكم تيجيو تيربعوا يديهم، حنا دابا تنشوفهم مربعين يديهم، تيمشيو عندها تيطيروا فوق السقوفه، تيبداو ها البالون ها فوق الناموسيه تيشطفوه. حنا عمرنا ما شفنا عندكم نتوما تيشطفوا فوق الصدادر وفوق الناموسيات، شفناهم عند لبنى. ها خلاهم على حريتهم، كيخليهم باهم، لبنى ما ولداتهمش ونساتهم خير منا. D'accord، انت اللي مالكي موظفة، ايوا سيري خدمي خدمتك، راه داعي تنخدمو وندخلو للعشيه ونقابلو وليداتنا. سيري ضربي ضربتك، خدمي ورجعي لولادك، ولا الزنقة. سمحوا لي يا اختي، هادشي راه بزاف، هاد السيد راه مفهوم، تتفهم من المقلوب. المتابعين كنت مع وليداتي موصلاهم للمدرسة. غير ديك الساعة. سمحوا لي، هادي راه طاير لها الفريخ، هادي طاير لها الفريخ، هادي باغا تطلع فيديوهات تاني دير لنا حيداتك زينة المحارم تاني، وجاتنا المحارم جايبنا تاني هاد الموضوع ديال مرات الاب مرات الاب مرات الاب مرات الاب. مالكي مرات الاب؟ راه دا حنا مرات الاب، يلا حنا دا درنا لولاد الناس بحال هكاك، ما درنا لهمش بحال هكاك، عندنا اخلاقنا الحمد لله وتربيتنا اللي تتنوب علينا، ما درنا لهمش بحال هكاك. ربي تيجيو تيمشيو، ما تندخلوا فيهم، ما تيدخلوا، تيلعبوا تيضحكوا تيمشيو بحالهم عند امهم. ايوا هادشي ما كان. بتورينا انت باغا تورينا اش كاين. وزيدون حنا ما تنجلسوش الولاد في الطوموبيل ونبداو نعاودوا لهم اسرارنا، عيب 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 تبداي توري ولدك الاسرار ديالك. سمحوا لي يا خوتي، واش غنقول لكم، هاد السيدة راه ما زايدة فيه بزاف، زايدة فيه بزاف، وما بغاش تحشم وما بغاش تردع. هذا راه خص القانون يوقف عليها، لان هادشي تتورينا الاخلاق، اش تتورينا قلة الحياء وداك المعيور الخايب والسب. واش حنايا مالنا، حنا اش ولينا باش تسبي؟ سيري ما عجباتك سيري للقضاء، كاع كاين القضاء، علاش تخرجي لنا بهادشي؟ لاش؟ والله ما لقيتيها وحق الله العظيم، كون هذا نوقفك عند الحد ديالك، لان هادشي بزاف درتي في بنتك وخليتينا شحال بكينا ديك الخطرة، نكو على يسرى والحلا والدنيا بقات فينا، وفي الاخر حتى هي خرجت ما ساهله شي بخبيزتها. ايوا نتوما راه كلكم بحال هكايا، كلكم من الخالة للعمه، من كل شيء، ومستغلين ومدورين بيناتكم، وبرك نتصدعوا عباد الله بهاد المشاكل ديالكم. السلام عليكم.